شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. الفيديو ديال اليوم غنشارك معكم فيه القويمجات و les ensembles اللي دايرين فيهم تخفيض. فالفيديو اللي قبل من هذا فكنت حطيت لكم كسيوات، وهذا نحط لكم فيه les ensembles والقويمجات. فكنتمنى انه الا عجبكم الفيديو تخليو لي like، تعليق، وديروا متابعه للقناة الا كنتوا اول مرة كتشاهدوني. وغادي نقول لكم دابا نخليكم ان شاء الله مع الفيديو كامل، تفرجوا فيه كامل حتى الاخر. غنقول لكم فرجوا. غادي نبدا البنات باش نوريكم les modèles. المهم عندنا الموديل هذا les ensembles كيف كتشوفوا معايا. اول واحد هذا فيه اصلا جبنا فيه هذا ال bleu roi والاسود، كيجي واعر في اللبسه. المهم باقي فيه ال XL وال double XL، يعني وحده XL وحده double XL. الثوب ديالو كريب مبرد رائع. شوفوا ال noir كيفاش داير، يا سلام. هذا بنات كنا كنبيعوه ب 200 درهم، دابا غيبقى لكم ب 170 درهم. qualité زوينة حتى هاد ال noir، بقى فيها ال XL وبقى فيها double XL. غندوز لواحد الموديل اخر اللي حتى هو زوين، كيجي حتى هو ensemble. كتجي la chemise simple، كيجي فيها واحد les ديكيات بحال des cloches، هانتوما غتشوفوهم، وكيجي السروال كيجي ملون، كيجي واعر هاد ال ensemble. هاد ال noir بقات فيها ال double XL، وهاد البيج بقات فيها ال XL. كيف تشوفوا حتى هو الثمن ديالو 169 درهم. كاين واحد الموديل اللي كيتم عليه اقبال بزاف، بقات منه غير وحده فقط، taille L، يعني اللي كتلبس taille L تجي عندنا وتكوموندي عندنا. حتى هو 169 درهم، كيب مكرش، la qualité ديالو زوينة بزاف. وهذا كيبقى عندي احسن موديل اللي انا خديت منه، كيبقى هذا ب 150 درهم، كيجي fleuri كامل، الثوب ديال الخيط خطير. عرفتي هذه من احسن les ensembles اللي جربت في حياتي كامله، مبرد بلا قياس. هذا ال double XL اللي بقى فيه. واحد l'ensemble تاني واحد اخر حتى هو اللي بقى منه غير وحده، حتى هو تمشى بزاف، بقات فيه ال taille L في هذا اللون هذا، حتى هو كيجي زوين، حتى هو 169 درهم. غندوزو بالنسبة les chemises، كاين هذا ديال الخيط راه نوعية ممتازة 100 درهم. كاين كذلك واحد la chemise اخرى بقات منها واحدة taille L، بقات منها حتى هي taille L، كيجي fleuri. شوفوا معايا la qualité ديالو زوينه، هذه 119 درهم. كيف تشوفوا الثوب ديالها كريب مبرده بزاف. دابا غادي ننتقلوا للكسيوات، نلبس لكم شي كسيوات باش تشوفوهم كيفاش كيجيو البنات. هذا الموديل واعر واعر 130. شوفوا معايا la qualité. هذا الموديل حتى هو 130 درهم البنات، حتى هو بقى منه هذا الشكل 44. والموديل الكحل الاول فيه ال XL وال double XL. انا وريتها لكم بلا صمته، ماشي ضروري ديروا صمته، الصمته راه كتشرى بوحديتها للتوضيح. هذا الموديل بقى منه واحد، تخيلوا معايا والله العظيم البنات نهار صورت هاد اللبسه هاد الفيديو يا ربي كانوا اللوينات الاخرين ديالها ما بقاوش، بقى غير هذا. هادي بقات هي ال X double XL، وهذيك اللي قبل بقى فيها 44. هاد الشكل حتى هو بقى فيه double XL، بقات فيه وحده. كيف تشوفوا حتى هو 130 درهم. غادي ننتقلوا عاوتاني للكسيوه واحدة اخرى. كيجي مرح. غادي نوريكم واحد la modèle اللي كيجي بحال عباية كسوه، نتوما كي كتشوفوا معايا 150 درهم البنات، كنا دايرين له 190 درهم، دابا غيبقى لكم 150 درهم. عرفتي حتى هذه الثوب ديالها ما نعاود لكمش، مبرده بزاف. les tailles اللي بقاو في هذا الموديل كاين هذا ال noir، كاين عاوتاني حتى ال bleu ciel، وكاين الاخضر. بقاو ال XL وال double XL. نتوما شوفوا كيفاش كيجي، تقدروا دوك اليديات كتحزموهم كطلعوهم شي شوية بحال هكا، شفتوا بحال هادي، شفتوا معايا حتى هي زوينة بزاف صراحة، واعرة واعرة. وغادي نشارك معكم اخر موديل اللي هي غتبان لكم واحد كسوه orange. هذيك اصلا غالية حيت هازه الثوب، حاليا ديري ليها solde غا 180، بقات فيها ال taille L، هي غتبان لكم حتى هي كتجي فنه. هذيك كنا دخلنا هذا الموديل جوج مرات وحنا كندخلوه للمحل، وبقات منه حيده اللي غتجي اللي غادي تكون مكتبه ليها ال taille L، حتى هي بلا صمته، صمته كتشرب وحديتها. كنتمنى la vidéo يكون عجبكم وتستافدوا نتوما، تستغلوا الفرصة وتستافدوا من les soldes ديالنا. ومرحبا بكم، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.